السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وراحة بال انتم والعائلة وجميع الاقارب يا حبيباتي. صباح الخير عليكم، خاطر حنا الصباح. ولا كان وصلكم الفيديو المساء، نقول لكم مساكم بالخير والهنا حبيباتي. شكرا على التعاليق، وقالها العبد جد جد ايجابية. مرحبا واهلا وسهلا بالمشتركات الجدد والقدم، كيما نقولوا الدار دارهم. كيما حبيباتي تشوفوا، اني درت بيضنجان، سامحوني نضت بكري. درتو، قالها العبد. انا شوفوا نخلي حبه شوية فيها القشور، نشتي القشور تاعو على المروره، والاخرين نقشرهم. درتو شغل تشكتشوكه. المهم بربي ان شاء الله راني نتقاسم معاكم اما الحنانه الطريقة باذن الله تعالى. درك الفيديو هذا نجاوبوا على الاخوات وبناتنا وكل، وروتيننا كيما نقولوا روتين امراة جزائرية، قالها العبد، ماكثه في البيت. هذه هي، نجاوب حبيباتي على قداه سؤال، surtout المشتركة الوفيه اللي قالت لي تسمى زيدت، ربي ان شاء الله يقومها بالسلامه، وقالت لي ولدي خديج، كما نقولوا حنايا ولد قبل وقته، حنا ما نقولوش قبل وقته، ربي ان شاء الله يعيشه لك. نعرف انا اللي زادوا في 7 شهور وكل لاباس بهم، رجاله بالولاد، ربي يعيشه لك ان شاء الله ويجعلو ان شاء الله من الذرية الصالحة. نعت لك كيفاه ديري الوقت مع الولاد تاعك الاخرين، surtout كي عادوا ما شاء الله ذكوره، وهاكي تعرفي ما كاين اللي يعاون وكاين اللي ما يعاونش، يطيشوا برك. درك ان شاء الله نعطيك كيما نقولوا قائمه، كيما نقولوا حنايا برنامج هكا شغل تمشي عليه، يعني سهلة خلاص، ونعقبوا الوقات تلقاي روحك بال bien. بصح المشكل الكل فيك انك تنوضي بكري، هذه هي. ونكملوا مع بعض. وهنا حبيباتي بيضنجان طاب، ودرت معاه تاني اللوبيا، ها طابت زبده، ونعت لكم الطريقة تاعي كيفاه، ومرة اخرى نزيد نعاودها لكم ان شاء الله. ما تاني بيضنجان شوفوا جا روعه، علامة علامة وزيمه، الله يبارك. يعني انا نشتيه بالخبز، نشتيه بالخبز، وشوفوا يطيب، يعني ما عندي ما نقول لكم. شوفوا زيمه، ما تقليوه ما والو. ونعت لكم يعني مرة اخرى الطريقة تاع القليه نتاعو باه ما يهزش الزيت. شوفوا زيمه، الله يبارك، تاكلوه هيا بالصحة والراحة ان شاء الله. شوفي يما الحنانه اللي سقساتني عندها طفل صغير، اللي عندها طفل صغير وجميع من وحده تربي. حبيباتي نوضوا بكري، هذه الاولى. شوفوا لكن ما يرقد لك في الليل، هاو تنوضي تخدمي نص الخدمة في الليل حتى للصباح، كيما نقولوا حنا تنوضي تلقاي نص الخدمة مخدومة. ولا كان ما يرقدش في الليل، انت كي يرقد الصباح رتحي شوية معاهم، بعد نوضي وما تخليش خلاص الخدمة تتقدى. حطي قشك ديما في الماشينه، هاو يتغسل تغسليه، اللي تنشريه تنشريه، تسبقيه في الغداء وخلاص. ديري الحوايج اللي طيبوا كيما نقولوا المراقي تاع الكوشة تاع دز برك، فهمتيني؟ باه بربي ان شاء الله ما تتعبيش لا في صحتك. لا تقولي لي عندك طفل في عمره 10 سنين، والله بكل كنا انا ولدي نهار زيدت يعني شعره يقرا بالك في سنة ثالثة ابتدائي، قد بنك هكاك، شعره double. والله تعرفي والانسان بال paration ربي برك يعني معايا، تعرفي نحكم هك كرشي هك نلضها بال paration، وحاطه بني هذاك فوق table de nuit والاخر نقدمت قريته حتى والحمد لله. قالوا لي يعني وحده حبيبه تما ربي يرحمها على كل حال ماتت، قالت لي المهم ترتاحي، الطفل لاش تيدوبلي. والله ما عطاني قلبي وقريته بالعقل وكل، جا قدامي ونعت له وكل. المهم شوفي ما تخليش الخدمة تتقدى، ما تعبيش روحك، ومول العقل في راحة، فهمتيني؟ بعقلك الخدمة اساسها النظام، والنظام بكري ولا السهره. لا رقد في الليل لوحي القش نغسليه في الليل، انشريه تناي هو ويدير ومعاه يرقد، انشريه ورقدي. ولا كان عاد العكس، نهار وليل وليل ونهار، انت شوفي كيفاه دير ويتبدل. اما الحنانه دي مرحلة من المراحل، يعني الانسان اي قالها العبد كل شيء يفوت، وربي يعيشولك وربي يقدرك وقدر امة محمد. وهنا حبيباتي قاعدة نشرشم في البطاطا الحلوة، حنا نشرشموها. خير من اللي تجي مشويه، تجي طرية ونخليوها تبرد، تتقشر، تتقطع. المهم حنا نشتيوها تاع الصح. شوف يما الحنانه، 10 كان غدايا طايب باللوبيا، بوش يسميوه، بالبيضنجال. فهمت يما الحنانه؟ لازم تنوضي بكري. هذه هي، غير اللي تربي هي تعرف، يا ينوض في الليل ها، ولا ينوض في النهار، لا يرقد في النهار ها. هنا حبيبتي pain de mie، ها هي خبز اللب هذا، ها وين يتخبى باه ما يزرق، ما يروح ما يجي. حطيه هكا في porte-manger اللي ما يقيسوش الهواء، خبيها اما الحنانه في الثلاجه، ما يروح ما يجي. ديري به البيتزا، ديري به ساندويتش، ديري به هذه كيما نقولوا حنا تدهني به بالشيكولا، بالشي اللي عندك اما الحنانه. واكي معايا. وهنا حبيبتي الدنيا هاي، الله يبارك، نعتها لكم، هاي بدات تروى، الله يبارك، هاي بدات تروى الارض. ان شاء الله يا ربي يكون عام مليح. نعتلكم برك، يعني النو الله يبارك، كنت تقعد هكا تجي عام مليح ان شاء الله يا ربي. خرجت باش نعتلكم زعما شوية هكا مناظر ونديروا الموضوع تاعنا، لقيت النو بدات تصب. شفتي؟ هاي جات القطيطه راحت. المهم، لا اله الا الله محمد رسول. حبيبتي، فيما يخص، كاين اخوات بزاف هضروا لي على في التعاليق، يعني ساعة ساعة نلقى يعني يقول لك بين النساء الصالون تاع ال fauteuil خير، وحده تقول لك اها ندير كنابيات خير. شوفوا، حنا كجزائريين نموتوا على الكنابيات. علاه؟ شوفوا، منها غرفة تاع معيشة ومنها صالون. واش معناها معيشة؟ تما نقعدوا، تما كاين اللي حاط تلفزيون. درك نحيت الحق التلفزيون اللي درت الدار هذه منا، ما انا بكري ما نشتيش الصالوات فيهم التلفزيون، mais كنت حاطه في الصالون تاعي قبل ما نرحل يعني للريف، حاطه كيما نقولوا حنا التلفازه في الصالون. شوفوا علاه، خاطر كاينه chambre هكا، ما كانش عندي وين. بصح يعني généralement يعني الصالوات اللي عندهم مثلا ليتساع، وليتساع ماشي تساع بركه، عنده ليتساع وعنده فيلا، الفيلا هذيك تقدر تقول عنده على الاقل طابقين. علاه؟ الطابق تاع الصالون il faut pas يدخلوا، مثلا يدخلوا لك يا اما رسمي، جاو مثلا خطابه ولا جاو عيد هكا قاعدة وينوضوا يروحوا، يفسد. يعني شي من الناس، يعني سامحوني، نساء حاشا الوجوه، والله ولادهم معيت عندي، يعني درت صالوات يعني مختلفين، على بالكم ما ينهيوهمش، يطلعوا الصالون ما عرف بقداه، يطلعوا برجليهم عادي، يرقدوا فوقه، يعني عليه، يعني نحير، والله نحير. تسمى الصالوات يعني هذه من جهة، يعني وجهة النظر تاعي والنصيحة يعني للأخوات. تعرفوا والله même pas ينهيوهم ولا يبقاو يشوفوا معاهم. لا علينا، كيف راح ديري معاهم هادو الصالون؟ هذه وحده. ثانيا، الصالون كيجيوك ناس، مثلا انت عندك F3، F4، F5 ولا شتات F5 عندك، ما تقدريش ديري صالون هكا وحدو، surtout لا عاد عندك الاولاد. انا الصالون اللي عنده étage وحدو، تلقاو تدخلوا للدار تلقاو الصالون، تلقاو مثلا غرفة الاستقبال، عندك الكوزينة لتحت والصالون ولا les sanitaires اكرمكم الله، المرحاض، الدوش، يعني هذه les petites villas، والفوق البيوت تاع الرقاد. فهمتوا؟ تقدروا ديروا الصالون معاه تسمى la salle à manger. وغير كيما انايا لتحت كنت مدايره طابله، ومن بعد نحيتها خلاص، درت غير الصالون وفرات، ومن بعد نحيتو درت salon marocain، ومن بعد نحيتو. يعني بصح شوفوا، يعني généralement والله لمحبي التغيير، اللي عندهم لي تساع ومحبي التغيير تسمى ومحبي القعده. حنا يعني كي نقعدو ديما نتمدو، ديما نتمدو. كيف راح تمدي في ال fauteuil؟ كاين des fauteuils شفتهم عجبوني، شراوهم كي غير يعني الاقارب تاعي، يعني عجبوني، يعني واو، بصح فيهم حاجه، تتمدي شغل كنابيات هو في ال gris. انا وحده من الناس نشتي نبدل الفراش، نشتي نبدل، نشتي النظرات تتبدل. كي نبدل حنا نسا يعني، واغلبيتنا كي نبدلوا ال style، تبدلي يعني canapé من ترديه من درتي انجاز، نفسيتك تتبدل، ال mood تاعك يصفى، يعني تركحي تعودي يعني على الكيف. بصح كي les fauteuils ما يتبدلش، هذاك هو style. تنجديهم مع في ال10 سنين ولا في ال5 سنين مرة هذه لا نجدتيهم، عاود تنجيد وتعاود تنحي تديهم عند واحد، ويعني خدمة. وكل واحد. اما الحنانه انا ما فهمتش، واحد يقول لك انا الصالون تاعي classe، وقتها ال classe كي يلقى les fauteuils. هذا مفهوم غلط، انا عندي غلط. كيف المفهوم؟ يعني كي يعود بالكنابيات ماشي. والله يعني كاينين قعدات، يعني شوفوا برك صالونات تلقاهم مفرشين، غير اللي عندهم الله يبارك. تروحوا الخليج، تروحوا تلقاو يعني الصالونات تاعهم يعني تاع الصح، القعدة تاعهم تم. هذه قعدة رسمية قلنا، ولا رجاله جاوك تحطين في غرفة الاستقبال، منه بيرو مكتب، منه كيما انا في داري قديمة كنت مدايره هكا، بعد وليت فهمتوني نحيت خلاص les fauteuils عليا. وكل واحد يعني مش question ما العبد ما يقدرش، يقدر ان شاء الله يدير les fauteuils. كل انا اللي ما حباش ندير les fauteuils، حابة ندير كنابيات. عندي كنابيات الله يبارك جدد، يعني ال bois تاعهم مليح. الصالون تاعي عادي، قلت نزيد فيه روتوشات، ما نشتيش انا نشارجيه. تسمى شوفي لا عينك الدار تبان خامجه وتبان حاشاكم مدايره، عمريها بال meuble وعمريها يما الحنانه ب les garnitures، garniture منا و garniture منا. يعني نصيحتي ليكم les garnitures بزاف ما كان له. انا نشتي مكتبات، يعني لدرك ما لقيتش مكتبه يعني مليحة سواس. والله لدرك شوفوني قداه نسنا ملي فيني الدار، والله ما مازلت ما كملتش الامورات بزاف، غير على الراي فهمتوا، على ما لقيتش اللي يعجبني. بربي ان شاء الله نشارك معكم اي حاجة ان شاء الله نديرها. شريت واحد الساعة هكا عندي مده، عندي بزاف، عام الاول الوقت هذا تاع المرايات هذيك، وشتا برك قيله 600 الف، ومن بعد درت دوري هكا وف من بعد نحيها من الصالون نردها لل couloir، ويعني نشوف ونشوف زي ما هادي شي ساعة من الاول. يعني قلت زعما نشتي الطريات اللي ملاح هكا برك، اللي ما يحكموش الوسخ، simple، ما هادوك اللي هكا. وكل واحد اختي والقانا تاعو. يعني بصح المفهوم تاع الصالون تاع الكنابيات هذيك، شوفي اول مسالة ذوق، واللي تفهم كي يجيو مالك وراحة بيتي من نعرفوا حياتي بيتهم في الارض وعندهم les fauteuils على عليك، ودرتي كنابيات بالساس. الماطله الله يبارك يتباع تسخف، واني تاعي تاع صوف، بربي ان شاء الله نحيهم وندير الماطلات. ما كانش كيما الما ساهلين، يبقاو واقفين، الفراش يجي فيهم باهي. بربي ان شاء الله السنة معوله نبدلهم باذن الله. هذه هي مال الحنانه فيما يخص الصالوات. سبحان الله طلت الشميسه، سبحان الله. المهم احنا مع لا اله الا الله. وكاين شي ناس يعني حاجة تانية، يعني نصيحة من صميم الفؤاد، يعني شو صفار شويه. المهم اللي عنده النخاله يحطهم في شكاير تاع النخاله يدير. ما عنديش النخاله، قلت نحيه ونحطو نزيد له شوية ونحطو. شوفوا ال météo الوقت هذا كنت اني مخبيتو، اني مدايره المعجون، واني تبدلوا الوقات اما الحنانه، تبدل ال météo، الجو تبدل. المهم كاين ناس تاني، شي ناس لا اله الا الله، يقول لك ما شاء الله لا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. يعني كي تشوفوا حاجة قولوا ما شاء الله. مثلا شفتوا فوتيات، كاين ناس تعجبهم الحاجة، وكاين شي ناس زعما عند روحهم ينصحوا. كاين الصراحة وكاين الوقاحة حاشاكم. درك واحد دار حاجة ولا صبغ مثلا، انا كاينه واحد الصبغه ما طيرش تسمى باهيه واو كل، بصح هذيك هي ما تعجبنيش. انا نشتي، قلت لك نشتي ما على باليش، انا نبدل اللون نبدل. تلقايه هو الراجل ولا المراة ولا الدار اللي دخلتها، وانتي خلصتي وصبغتي ودرتي les fauteuils ولا درتي الهنا ولا درتي واش حبيتي. بابا يدخل لك بعد يكسرك، mais يفسد لك الفرحة تاعك. اوه كون غير ما درتيش هاد، الله غلطت حياتك وليدي، حاجة تندار ما تندارش. ايه محال تسكت، وقال بالصحة والراحة والهنا، العقوبة ما خير، وان شاء الله ان شاء الله المرة الجاية ديروا ما احسن وخلاص. درك هذاك العبد وفات ودارها، درك دارها خلص. نتوما ما الانسان كي يدخل عن مش عند روحو يقول لك نروح ندير، شوفوا زيما يقول لك ها نروح ننصح، ميش نصيحة هادي، دي قلة والله ما أعرف، قلة أدب أنا نشوفها. درك واحد فات وخلص وخدم وما طلبش، هو ما قالكش واش رايك، ويستنى في compliment، تشجيع، هضره باهيه زينه. نتوما تروحوا تقرمحوا بلا ديك الهضرة تاني. والله لاحظتها، والله العظيم لاحظتها، ولاحظتها في نفسي تاني. عندي امور الناس هكا حيد يدخلوا عندك انتيا دارهم، والله يا خوتي يعني ما نشفاش، يعني اللهم لا شماتة، يعني كل واحد وذوقه. هذه المشكل ما مخلط شعبان مع رمضان، ما يعرفش كيما نقولوا القايله من برود الحال، وهو يقول لك يي عليه درتي هادي هك، عليه هادي، même pas يعطيك نقد بناء، يقول لك ها ديري هادي، كون درتي هادي علاه، خاطر هادي كدا كدا كدا. نقول له انا مثلا هادي مسالة ذوق اللون، ولا انا الحاجة هادي نديرها هك، خاطر راني انا ما نجي ندير الحاجة هادي لا يعني نخطئ، يعني ساعات نخطئ، ندير لها حساب على حساب الحاجة اللي تريحني انا. دارك كيما نقولوا الديكور تاعك ديريه على حساب الحاجة اللي تريحك انتي، يعني في التنظاف تجي ديريها سهلة تنظاف. تاني نهار سخفوا على ال plâtre لتحت في داري القديمة، لتحت في ال village. المهم ال plâtre قلت له ديرهولي ملس، ناضوا يضحكوا حاشاك عليا. صدقوني هذا ال plâtre اللي دار، قال ال plan درتو الواحد اطار، ما نقولك في وزارة ولا في الجزائر. قال له المراة خيرت لي هذا، قال له هذا يعني عندي ذوق ما شاء الله، يعني الحمد لله. انا خيرته على اساس انه simple ملس ما فيه والو. قالوا لي قصعه مقلبه في النص، سما عند روحهم نبه ما تحكمش الغبرة. انا contre ال plâtre هنا، انا ما درتش ال plâtre. علاه درت دركا simple حياط هكا عادي، خاطر عندي ندا ما تقدروش تصور. دركا تعرفوا دار خلاص اغتاق ال plafond من ندا، surtout البيت هادي اللي كني من هي والبيت اللي شنابر فيه زوج. المهم وظهر مع الاخر يعني راهي خير. يعني الانسان mais نتوما تشتيو القلوب هكا في ال plafond، كاين يديروا النوار بزاف، وانا ما نديرش. انا قامرات هذوك تاع عم جدي ما عندي، يحكموا الغبرة، لازم لك تصبغيهم كل عام، تنضاف طول النهار وانتي تنظفي. تسمى الديكور تاعك ديري على حساب انه يجيك ساهل في التنظاف، في القعدة راحه، ما تكثريش، كي ما تكثريش بزاف الديكور يجيك ساهل، فهمتوا؟ وكي تلقاو حاجة مش مليحة العبد يتمخزن شوية، ما على بالناش، فهمتي؟ كاينه هضره تتهضر وكاينه هضره ما كان له. شوفوا هنا حبيبتي، شوفوا سبحان الله الورد راح يدير تقول الربيع. على هادي اما الحنانه قلت لك تبدلوا الفصول، هاي راح تفتح هذه. هذه هي اما الحنانه كيما نقولوا حنا همسة، ولا كيفاه تقولوا نتوما، كيما نقولوا حنا نولهوا بعضانا. هذه هي اما الحنانه، كاينه الصراحة وكاينه اللي بير على الصراحة. هاي كاينه ورده لهي، هاي تفتحت، والله ما قادرة نجوز ديها هيك. المهم قالها العبد، الشيء اللي قدرت نقول نديره لكم اليوم هاني درتو. نوضوا بكري، ما تدريش حنا بكري نقولوا نوضوا، ينوضوا الناس الحراير بكري، يقول لك تقضي امورك، تسمعي بخبر ما على بالناش واش كاين، يكون غداك مداير، قشك مطبق كيما انا درك، قش فرست شتو الادراج كيما نقولوا القجوره كل جبدتهم تاع ال chambre، تسمى تاع البلاكارات اللي من ناكل، طيشت ما طيشت، ديت اللي راح ندير لهم اعاده التدوير. كاينين قمايج باه نقول لكم خليهم هكا وتقدروا تحشيوهم، تقصوهم منا وتخيطوهم، ديرهم كوسانات يجيو باين و cute كيما يقولوا الجيل هذا. المهم اما الحنانه. لا اله الا الله، ما واش حنقول. نوضوا بكري، ما تدريش، والقايله قايلي نوضوا كي يروحوا الوليدات يقراو ولا ما على باليش ولا قايلي، بصح النوضان بكري او مليح بزاف، فهمتي؟ هيا مالا يا حبيبتي، نلاقيكم في ساعة مليحة والى اللقاء. ما تنساوش دعم القناة وزيدوا بارطاجيوها مع الحباب، والدال على الخير كفاعله. الى اللقاء.